السلام عليكم، هذا لندن امريكي، like you're from America. American. I work with him. He's my manager. Oh yeah. Yeah. Now we can speak some شنو عراقي. Okay. هيجي شوية عراقي، راح اساله سؤال، يحكي ورايا هو يعني. اليوم العشاء تمن ومرق. يرماشق. How do you say the rest? اليوم العشاء يرماشة تمن ومرق. تنممارك, right? Yeah, Close? تمن ومرق, yeah. Okay. خلاص، that's it. Okay, we continue next time. يلا. Okay. مثل ما شفتوا، هذا صاحبنا لندن حكى شوية عراقي، بس كان هو مشغول ما يقدر يكمل، ونكمل لكم الفيديو بعدين. خليه يحكي حكي عراقي معدل بالجلفي جلفي.